السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، Azul fellawen tout le monde. مساء الخير على الجميع parce qu'il est 17، مازال ما ظلمتش l'affaire. المهم بغيت نتكلم لكم على de toute façon je vais vous publier toute الاخر la soirée تاع le Ballon d'Or buteur الهداف. بغيت نقول لكم France Football. Et je vais faire 4 ou 5 vidéos sur quelques trucs اللي يضحكوا في هذا. Ça a été non non, ça a été réussi hein, ça a été réussi à part quelques trucs اللي انا حر خوتي، انا je ne suis pas contre les personnes hein. يعني راكم تشوفوا هنا في التصويره en face محمود قندوز، انا ماشي ضد الشخص وعمري ما نكون ضد الاشخاص. Mais ce qu'il faut souligner selon moi, je le souligne. راكم سمعتوا وشفتوا، de toute façon je vais vous publier la vidéo وين سي محمود قندوز ما تعنيش الفريق الوطني وما يعنيش هاد الجواره و il supporte pas l'équipe nationale من تلعب parce que فيها les Français وفيها les étrangers وما تمثلش الجزائر et cetera et cetera. وكون شفت انا هذيك la soirée، un certain moment وراو محمود قندوز، donc j'ai cherché ça, c'est à la, attendez, je vais vous dire ça, c'est à la minute, voilà, 53-48, à la minute 53-48. ديروا في la vidéo تشوفوا محمود قندوز حاضر، sachant que cette soirée là les six nominés pour le Ballon d'Or algérien, c'est six étrangers, selon Mahmoud Gendouz. C'est ستة تاع les immigrés, c'est ستة تاع ولاد فرنسا, selon leur perception des choses, hein, selon على حساب هما واش comment ils considèrent ces joueurs-là. ضد la fédération, bon, beaucoup de personnes sont ici ضد la روراوة وضد la fédération وضد السياسة اللي راهي تستعملها soi-disant la fédération, mais ils étaient tous là, hein. Ils étaient tous là, ils se sont tous embrassés. Donc, سي Mahmoud Gendouz, je sais pas si je vais publier ce que tu disais avant ou après cette vidéo, mais je pense que je vais la publier avant. باش نسمعوك واش راك تقول ونشوفوا الحضور تاعك. Beaucoup de personnes vont me dire ça n'a rien à voir. Si, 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 si. Si, si. Si toi, tu ne conçois pas, tu n'acceptes pas, tu ne tolères pas ce qui se passe le football national, comment accepter de venir dans une soirée اللي ضد التفكير تاعك وضد ال conception تاعك تاع ال football national؟ انا ما نحضرش معروض في une soirée وين انا les gens qui vont être ولا recevoir des distinctions, par exemple, parce que c'est une soirée, finalement, le plus important فيها, c'est le Ballon d'Or, c'est le meilleur joueur algérien de l'année 2015. Si moi, اصلا هاد ال joueur ما عداش باللي جزائري، اصلا هاد ال joueur ما عداش باللي عنده الحق وعنده وشرف الجزائر، je ne viens pas. Tu es venu pour Zamamouche, ولا tu es venu pour l'équipe militaire, ولا tu es venu pour l'équipe اللي تكاليفيات les Jeux Olympiques اللي la majorité فيها 80% مفورميه من l'académie اللي فونداها روراوة. Vous êtes contre Raouraoua, vous êtes venu, alors que... D'accord, t'as compris? Vous êtes contre les joueurs immigrés, كيما تسموهم نتوما, و vous êtes venu. Et après, je parlerai aussi, c'est pas, c'est شوف خوتي، والله العظيم ما نقص نية ولا هذيك. Le trophée du meilleur gardien, يمده un ancien gardien, ça veut dire دريد، سرباح، واش نقول لكم انايا، les gardiens de but qui ont marqué le قواوي، je sais pas، انا فهمتني، بن شيخ، علي بن شيخ. وانا ماشي ضد الشخص، ماشي ضد الشخص. لكنه راهم يلعبوا به. راني بديت نشك انا في qui dirige cette chaîne. Cette chaîne est dirigée par un, je pense que عندها ركايز، هاد la chaîne هادي عندها ركايز كبار. بن شيخ يمد qui a choisi, je sais pas, vous savez, parce que maintenant je sais comment le vote a été fait. Donc je sais بلي c'est des entraîneurs qui votent, c'est les anciens internationaux, ça veut dire صحاب وانا نقول لك انا صريح، ما تعنينيش المنتخب الحالي، ما يعنينيش. يعني ما تناصرش المنتخب الوطني الحالي؟ ما يعنينيش، انا جايب لي لاعبين من برا، ما يعني سبحان الله. بن شيخ ربما يريد ان يتحدث معك سي محمود قندوز. Avec plaisir. نعم، صح محمود، ça va؟ لاباس؟ L'équipe تاعنا كانت مبنية على الكذب وعلى الدعايات و les slogans. تأهلنا لكاس افريقيا وكاس العالم في سنة واحده، donc تروح لكاس افريقيا على الاقل تروح demi-finale، صح؟ بصح de quelle manière؟ La manière اللي لعبنا بها، الاداء كاس افريقيا، شوف الاداء. نقول لك لو كان ربحنا مع مصر 1-0 كان كل شيء، ما دام خسرت مع مصر 4-0 مش راح يعني وصل في وضعية تاعو نفس الوضعية نتاع، نفس الوضعية تما في بعد كاس افريقيا، او démissionner او تروح. يعني نحترم métier de l'entraîneur. وين شفت في العالم مدرب يرجع خمس مرات؟ اول شيء انا مش ضد سعدان، نقول لك لو سعدان المرة الاولى اللي جا نقول لك خلي الاستقرار يا سي محمد، تضرب شكاره من تحت تجبد سعدان برك، واني خايف 2026 يرجع هو. المفروض ما يرجعش في هذا الخبر. كاين الناس اللي حبوا يدربوه وانت داول يا سي محمد. انت واحد منهم، انت واحد منهم. ما نهضرت، لا، نقول لك اول جزائري الواحد اللي مثل الجزائر في فرنسا بال diplôme algérien، ولكن بلاد الظلم والحقره ما يشوفوش هنا في البلد، ما يشوفوش، يشوفوا ال clanisme، يشوفوا هذا الانسان اذا يمشي مع كيفاش يشوفوا. انا ماجر صاحبي، ولكن يعني درت 3 شهور في حياته، يعني كيفاش صاحبي يعني، ولكن في هذه الانسان يتكلم الحقيقه. يعني c'est comme si كاين les mêmes personnes اللي يدوروا، ونقول لك الفشل مسبق. انا نقول لك حتى ال prochain entraîneur فشل. اليوم في الجزائر محتاجين الناس honnêtes، corrects، ماشي يتخبى من الوراء ويخلوا الجاهل يسير. وحنا في الكره تاعنا الجهال يسير. باللي راك حاكم برا c'est grâce à la titre de l'entraîneur national، كيما راهم يديروا القوري، يجوا هنايا يعفسونا ويروحوا لقطر. C'est هذه هي. Donc كيما ندافعش على الكره ديالي، شكون يدافع؟ القور اللي راهم يجوا هنايا كان هذه مكه، يجوا يغسلوا عظيماتهم، titre يروح. كيما قال في المولوديه، هذا كان يرفد لي les ballons في مارتيك، كان مساعد ديالي هذا براتشي، وكان يتعلم. واش هنا المولوديه il a le droit؟ انا j'ai pas le droit، وانا على بالي داخل بلي احسن منه واحسن من اللي جاو شحال من واحد. احنا ما كناش قاصدين المونديال، راني نقول لكم كنا قاصدين كاس افريقيا. هذه c'est pas الهدف تاعنا الاول. ماشي قال لك non، on va se qualifier للمونديال، قال لك on va se qualifier كاس افريقيا. هذه جات المونديال. يقول لك en mangeant l'appétit. ايه، قلت لك بصح هذا قلت لك ايجابي، يعني قلت لك الناس qualifiيونا المونديال، هذا ما كان. بصح ما تقولش دوكا تبدا تهضر وتقول نسمع ال déclarations تاع بعض المدربين، يعني راه في التلفزيون يتكلموا كل يوم. يعني انا نقول هذوك المدربين اللي كانوا يتكلموا كانت عندهم مسؤوليه، فشلوا. انت واش تتكلم في عند اللاعبين اللي ماشي مكونهم انت؟ Parce que انا نقول المونديال c'est une foire internationale تاع ال football، كل واحد يجي يقدم الانتاج تاعو، هذه هي. وتبدا الصفقات تاع اللاعبين، هذا forme في المولوديه، هذا في الياس. حنا واش في هذا المونديال؟ واش هم داو زياني وداو؟ حنا واش داخل les éducateurs تاعنا؟ واش عندك؟ الكره المحلية ولا محليه. و tant que ما عندكش داخليا كره داخليا. تروح بالك المونديال dans 4 ومن بعد ترقد على واحد 20 ومن بعد donc ماشي هنا. ساعدنا على حسب رايي. انا احترم deux mondials، انا نقول على حسب رايي، عارف كيفاش انا نقول لي دبدبت سعدان هي la Coupe d'Afrique des Nations. ما كانش عنده تقدر تقول كلمة تاع 100%، ولا في اختيار المكان ولا في اختيار اللاعبين ولا في اختيار. كاين نقول لك انا بعض اللاعبين اللي في المنتخب، يعني ما نقولش اساميهم، ولكن انا نقول national و mondial يعني كبير عليهم. التحضيرات صح، يعني اختاروا على حساب les écoles، l'Irlande، la Serbie، ولكن ثم كنا نلعبوا نقول مع l'Irlande و la Serbie والامارات العربيه، يعني كنا نلعبوا باش نلعبوا برك، يعني ما كانتش منهجيه في العمل. انا نقول كان عندنا مثلا مشكل في الهجوم. انا نقول كل مباراة وديه عندها اهداف، ولكن نقول ما كانوش اهداف في المباريات الودية. حبينا نلعبوا على النتيجة باش ما نغضبوش الناس. انا نقول مثلا مع l'Irlande لو خسرنا 6-4 نقولوا بلي تحل المشكل تاع l'attaque، لو خسرنا 6-4. انا نقول مع la Serbie لو خسرنا 7-6 نقول لك باللي تحل المشكل. على حسب رايي ما كانت حتى استراتيجية، ما كانت منهجيه، ما كانش اهداف في المباريات. الهدف الاول هو ما نغضبوش الغاشي. يعني شوف la Slovénie c'est une équipe ماشي، mais معانا كانوا faibles، ما كانوش ملاح، يعني شوف le niveau تاعهم مع الانجليز والامريكان la même chose. انا نقول بلي نقول لا احنا اللي طالع احنا كاين رد الفعل، ما كانش عندنا استراتيجي، ما كانش عندنا un fond. رد الفعل نشوفوا ولا كان l'adversaire في المستوى اليوم طقطقنا، لعبنا احسن كبير.